نحن بخير. ما لكما حضرتما الفصل اليوم أيضا بغير اغتسال، وأظنكما ما استقتما أيضا بعد الاستيقاظ. نهب من النوم متأخرين، فلا يبقى لنا وقت للاغتسال والاستياء. قبل أن يأتي المعلم أنا أكتب الحضور: محمد عامر، سجاد أجمير، جنيد مواد. كم أمنعكما عن تلبيث الفصل بالقاذورات؟ لا ترغماني إلى أن أرفع شكواكما إلى المعلم. ليس معنى كونك عريفا أن تضيق علينا الخناق وتزجرنا على مثل هذه الأشياء، لا نبالي مطلقا بشكواك. لماذا هذا ضوضاء؟ أليس لكم أن تجلسوا مطمئنين خلال غيابي؟ بأي سبب وقعت هذه المشاجرة؟ يا أستاذ، إن زيدا وسجادا يحضران الفصل بغير اغتسال يوميا، ويلقيان القاذورات أينما يشاءان، ولا يساهمان في تنظيف الفصل أيضا. ما الذي أسمعه عنكما يا سجاد وزيد؟ ألا تعرفان أهمية النظافة وفوائدها؟ نهتم بالنظافة يا سيدي، لكن لا إلى هذا الحد، لأن الاغتسال كل يوم واستياك الأسنان بالمواظبة يستغرق وقتا كثيرا، والوقت شيء غال. لا يا ولدي، إن هو إلا ظنكم. لذلك أريد اليوم أن ألقي نوع على النظافة لتهتموا بها حق الاهتمام. تفضل يا أستاذ، فإننا نشتاق إلى السماع لمثل هذا الحديث. اعلموا يا بنائي، هذه حقيقة لا تجهد أن النظافة لها مزايا جمة وفوائد لا تعد. فنظافة الجسم والملابس تزيل الأرق والمواد الدهنية، وتفتح مسام الجلد فينشط الإنسان وينجو من أمراض عدة. والذي لا يعتني بالنظافة يعيش فريدا يذوق مرارة الوحدة وقلة الأصدقاء. واعلموا أن النظافة حصن من الأمراض وأساس الهناءة وسر الصحة والسعادة. وهل ديننا الإسلام أيضا يهتم بالنظافة ويأمرنا بالنظافة يا سيدي؟ نعم ما سألت يا بني. انظروا إلى تعليم الإسلام التي تدعونا إلى نظافة كل ما يتعلق بنا، وتمنعنا من إلقاء الكذارة أو جمعها في البيوت أو تركها في الشوارع. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: الإيمان 70 شعبة أدناها إماتة الأذى عن الطريق. ويحرم علينا الإسلام التبول أو التغوط في الطريق حتى البصق فيه. وقد قال عليه السلام: إن الله طيب يحب الطيب، نظيف يحب النظافة. فنظفوا أفنيتكم ودوركم، كما قال: البصق على الأرض خطيئة وكفارتها ردمها. ونعرف حق المعرفة حسب العلم الجديد أن البصق ينقل الكثير من الأمراض. سبحان الله، فإنا نجد في ديننا حلولا لأكبر المشاكل التي نواجهها في عصرنا الحاضر، وهي حماية البيئة من التلوث. لكن يا سيدي، فيما أظن أن الإسلام لا يهتم بنظافة الطعام والشراب بالقدر الذي يهتم به الغرب. لا يا ولدي، إن الإسلام يهتم بنظافة الطعام والشراب أكثر مما يهتم به الغرب. ويأمر الإسلام بنظافة إناء الطعام وغسله 3 مرات، كما يأمر الإسلام بعدم ترك الأطعمة والأشربة مكشوفة كي لا يصل إليه الغبار والحشرات. وأمر الرسول بأن نسلط القصعة. يتبين من حديثك يا سيدي أن الإسلام يهتم بالنظافة اهتماما بالغا. نعم يا سجاد، إن الإسلام لا يهتم بها فحسب، بل يجعلها جزءا من العبادة وأصول الدين. ألا ترون أن الدخول في الإسلام يتوقف على الطهارة، وهو يستلزم الاغتسال قبل النطق بالشهادتين؟ وكما ترون أن عماد الدين الصلاة لا تصح دين الوضوء. لقد تعلمنا من خلال حديثك يا أستاذ أن الذين على ظاهر الأرض أكثر اهتماما بالنظافة من الإسلام، وبدأنا نفتخر بأننا نتبع دينا نظيفا طيبا يأمر بالطهارة. والآن نريد أن نعرف ما هي أهم أنواع النظافة، وما هي الأماكن الأكثر استحقاقا للنظافة. من أهم أنواع النظافة نظافة الطعام والشراب وتقليم الأظفار والسواك، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول فيه:
السواك مطهرة للفم ومرضاة للرب، والأماكن التي يجتمع فيها الماء ومصادر المياه أيضا تستحق النظافة. كفاكم بهذا الحديث، وأتمنى منكم أن تلقوا البال على النظافة، وقد حان الوقت. إلى اللقاء، السلام عليكم ورحمة الله. سنعمل إن شاء الله بما قال المعلم، وبعد اليوم يكون كل منا نظيفا. والآن هلموا ننظف المدرسة ولا نترك ناحية من نواحي المدرسة وسخة. هلموا من فضلكم.